نواصلوا مع الجزء الخامس تاع لي سوبستيتو غراماتيكو. راح نشوفوا دوكا لي برونون ريلاتيف كومبوزي. شفنا في الفيديو اللي قبل هاد لا فيديو شفنا لي برونون ريلاتيف سامبل. دوكا نشوفوا لي راهو كومبوزي. alors كومبوزي واش معناتها؟ عندكم ان ارتيكل بلوس ان اوتر برونون، معناتها فيهم كوناهم زوج كلمات ولا زوج دو برونون. شوفوا مليح معايا راح نعطيكم لا ليست دوكا تاع لي برونون ريلاتيف كومبوزي اللي يطيحوا هادو طاحوا ديجا في الباك. داكور. الوغ شوفوا لاحظوا معايا عندكم لوكال، لاكال، ليكال. الوغ كي يكون ال واحد معناتها راهو ماسكولين سينغولي. كي يكونوا ال او معناتها زوج ال و او معناتها فيمينا سينغولي. كي يكون عندكم ال واحد برك مع اس معناتها راهو ماسكولين بلوريال. كي نقول ماسكولين بلوريال معناتها ماسكولين راهو مذكر، بلوريال راهو الجمع. هادو سي لا باز لازم تعرفوهم. كي نقول ليكال كي يكونوا عندك ال زوج ال او الفيمينا اس تاع البلوريال معناتها فيمينا بلوريال. معناتها هنا كي يطيحوا لنا هادو نقعد نتبع في الان والاو والاس، نقعد نتبع في هادو هكذا. الوغ باش نحوس على من يعود اكي رونفوا، على من يعود لي برونون هادو، على من يعودوا نحوس على الكلمه اللي راهي ماسكولين سينغولي الا كانت لوكال، الا كانت نحوس الكلمه اللي راهي فيمينا سينغولي الا كانت لاكال ال او ايتترا. دونك نحوس على الكلمات اللي فيهم هاد الخصائص ماسكولين سينغولي، فيمينا سينغولي، ماسكولين بلوريال، فيمينا بلوريال. الوغ حنا قلنا الى شفيتو قلنا بلي لي برونون ريلاتيف هادو يعاودوا سوفون على لانتيسيدون. بصح دي فوا لونتيسيدون طيح لنا كلمه ما رانا سور الى ادجيكتيف ولا ماشي ادجيكتيف ولا ادفيرب، كاين اللي ما يعرفوش عادي جدا. الوغ قلت لكم بلي لازم تحوسوا على دي نون. الوغ كي يكونوا دي نون راهي تسهل عليكم الخدمه. كي يكونوا دي نون تسهل عليكم الخدمه صح. يكونوا دي نون ولا يكونوا دي زونتيسيدون ولا دليل القاطع بلي ما راكش غلط، تحوس على خصائص هادو ماسكولين سينغولي ايتترا. ونزيد نعاونك ثاني تروح تحوس على لي نون اللي قبلهم الابوستروف لو ان سو سيت سون طون مون كيكونوا ماسكولين سينغولي. تحوس على لا اون سيت سا تا ما فيمينان سينغولي. سيت نلقى لكم فريمون لي زاستيس اللي يساعدوكم اللي يعاونوكم. يقدروا يكونوا واحد اخرين ماسكولين بلوريال ولا فيمينان بلوريال كي تلقاو لي دي سي مي تي سي، ولا تلقاو في الاخر تلقاو اس على فان. كي تلقاو اس ولا اكس على فان عرفوا بلي راهو تاع ليكال، تسمى سوا ليكال سوا ليكال ان سول ال اس ولا دو ال او اس هكذا ليكيب. دونك نشوفوا دوكا قبل ما نروحوا نشوفوا الامثله ونشوفوا السوجي تاعها نشوفوا الاخرين اللي يقدروا يطيحوا لكم ثاني. راني مفصل فيهم في الملخص ديالي. الوغ نعطيكم مثال واحد اخر ثاني. الوغ شوفوا حتى ما تفهموش المعنى تاعهم تقدروا تلقاو لا ريبونس بالطريقه اللي فهمتها لكم. الوغ عندكم دوكال، شوفوا عندي ال واحد، عندكم دو لاكال، عندكم هنايا ال او، عندكم ديكال، شوفوا عندكم ال اس. كيف حكايه واحده. علاش قلت لكم ركزوا مع هادو ال مع الاو ومع الاس. وعندكم ديكال راني مفصل فيهم ثاني في الملخص ديالي، ما نكتبوهمش كامل باش ما نطولوش بزاف في لا فيديو ونروحوا للمفيد. المهم هكذا نفس الشيء اللي طبقناهم على لوكال لاكال نطبقوهم على دوكال دو لاكال ديكال ايتترا. نفس الشيء لا ميم شوز. نشوفوا دوكا مثال ونشوفوا في الباك كيفاش طاح المثال تاعي. نشوفوا مثال انا درته لكم، حمدته لكم انايا
ونشوفوا مثال كيفاش طاح المثال يطيح في البال. Alors, نحكموا par exemple نقول elle a perdu elle a perdu son sac à main. ضيعت sac ديالها sac à main dans lequel il y avait tous ces papiers. tous ces papiers. Donc, هذا المثال راه في الملخص ديالي حطيته راني نخدم عليه دوكا تاني وراه مشروح بالعربيه حتى المثال راني نشرح فيه بالعربيه. فقدت حقيبتها حيث كانت جميع اوراقها. وهنايا عندكم ليكسبليكاسيون بالعربيه وليكسبليكاسيون بالفرنسي. هنايا في هذا المثال elle a perdu son sac à main dans lequel. Donc lequel هنايا renvoie à qui. واش قلنا حنا lequel كي يكون هاوليك نقعدوا نعس في الان كي يكون ان واحد برك واش معناتها ماسكولين مذكر سينغولير مفرد مذكر مفرد. نحوس على الكلمه اللي قبلها دون. Non, c'est pas un pronom, c'est pas un nom. صح d'accord. Donc نحوس دوكا اللي قبلها ونشوف اسكو راهو ماسكولين سينغولير و اسكو راهو ان نون. عندنا sac à main. sac à main. Un sac à main, c'est un nom. Un sac à main, c'est un nom. اسم تاع اللي نسميه sac à main اسم صح très bien. Donc c'est un nom. خليني نشيك دوكا واش sac à main. خليني نشيك sac à main. Donc علاش خليني نشيك لخاطر c'est un nom كيما قلت لكم c'est un nom. كاين قبلو تاني son كيما وريت لكم تاني كاين قبلو son plus un nom. Très bien. Donc نسيي نحطو في la phrase. Elle a perdu son sac à main. Il y avait tous ces papiers. صح. ولا dans وشنو لهنايا شنو هي العفسه اللي نحطوها لهنا الكلمه اللي نحطوها لهنايا باش لا phrase تاعنا تجي صحيحه. dans son sac à main. Dans son sac à main, داخل le sac à main ديالها il y avait tous ces papiers. داخل الsac à main ديالها داخل الصاك ديالها داخل الحقيبه ديالها كانوا كاع لي بابي ديالها كاع الاوراق ديالها. اسكو الجمله هذه صحيحه؟ نعم صحيحه. دو سو في لا ريبونس تاعي راهي صحيحه. دونك يحطي sac à main هنا في بلاص لوكال الجمله تاعي راهي صحيحه واضحه. في بلوتو الكلمه هذه لو نون هذا اللي حطيته لهنا راهو جا في الجمله وراهو كلش منطقي في الجمله. دونك راني صحيح ما رانيش غلط. نحكمو دوكا سوجي تاع باك ونشوفو كيفاش نقدروا نلقاو لا ريبونس. Alors نحكمو سوجي لغات أجنبية دورة 2015 نجيو نحكمو لا phrase. زي عندكم لهنايا lequel serait à la fois exercice numéro 6 question numéro 6. نحكمو لا phrase اللي راهي في النص. l'omniprésence de l'internet dans nos vies lequel bon انا اختصرت لكم الجمله ديت لكم l'omniprésence par l'omniprésence etc. انا اختصرت لكم الجمله
lequel serait à la fois notre service à notre service et notre maître. Ça. هاي حنا واش يهمنا دوكا يهمنا قال لك في لا فراز à quoi renvoie lequel شحال فيه من ان فيه ان سول ان معناتها توجور راهو ماسكولين سينغولي مفرد مذكر ولا مذكر مفرد اوكي طري بيان دونك لوكال نحوس دوكا على لونتيسيدون اللي قبلو اللي لازم يكون ان نون ولازم يكون ماسكولين سينغولي مفرد مذكر. Alors nos vies تقدر تكون نوفي لا ما تقدرش تكون نوفي علاش خاطر عندي الاس لهنا وهنا قلنا لوكال راهو سينغولي وكيكون لو اس لهنا معناتها لو بلوريال امبوسيبل اني نيليميني نزيد نولي دون امبوسيبل ماشي ان نون انترنت راهو ان نون خلاص سي بون راني لقيت لا ريبونس ديالي دونك لوكال يولي على واش يولي على انترنت يولي على البديل تاع انترنت شنو ندير انترنت سي ان نون اسم وانترنت ثاني راهو فواش راهو في الماسكولين singulier. Donc la réponse تاعي راهي صحيحه à 100%. Donc البديل تاع لوكال هو انترنت ولا البديل تاع انترنت هو لوكال فهمها كيما حبيت ليسونسيال راك فهمتني. دونك لو كان نجي نحط انترنت في الجمله هذه في بلاصه لوكال الجمله تاعها راح تكون صحيحه وراح تكون لوجيك. غادي نحط انترنت الانترنت serait à la fois à notre service معناتها الانترنت راح يكون ولا يقدر يكون في نفس الوقت à notre service معناتها راهو يخدم فينا ويكون ثاني نوتر ميتر معناتها يكون هنا ماشي معناتها الاستاذ نقدروا نقولوا الاستاذ ديالي داكور يكون à la fois à notre service في الخدمه تاعنا يكون à notre بلوتو نوتر ميتر معناتها الاستاذ بالمعنى تاع الاستاذ ديالي لازم نعاود نقرا لا فراز ولا الجمله ولا الباراغراف باش نقول لك اسكو استاذ ولا ماشي استاذ اسكو راهو يمعني على استاذ ولا حاجه واحده اخرى ليسونسيال ما يهمش هذا الشيء معناتها كي حطيت الانترنت لهنايا الجمله تاعي واضحه صحيحه 100%. هذا هو درس تاع لي برونون ريلاتيف تاع لي برونون كومبوزي داكور دونك شفنا les pronoms relatifs simples شفنا les pronoms relatifs composés الجزء الرابع الجزء الخامس من لي سوبستيتيو غراماتيكو راح نواصلوا ان شاء الله في لي سوبستيتيو غراماتيكو اللي هو درس مهم جدا ويضيف لك بزاف في البكالوريا كاع لي سوجي تاع الباك فيهم لا كيسيون هذه كل خطره واش يديروا دونك يقدروا يطيحوا هذا العام هذو ولا يطيحوا واش درنا من قبل ولا يطيحوا اللي راح نديروهم ان شاء الله دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله تبعوا لا بلاي ليست اني مرتبهم لا بروشين فيديو ان شاء الله راح تكون على لوبوزيسيون اي لا كونسيسيون ومن بعد نعاودوا نوليو لي سوبستيتيو غراماتيكو وما يقعدناش بزاف نكملوا الدروس تاع البروجي 1 والبروجي 2 يعطيكم الصحه ابخي بيانتو ان شاء الله وحذروا على روحكم ما تخرجوش من الدار في هذه لا بيريود وان شاء الله ملاقات الخير ان شاء الله. السلام عليكم.